السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان. المهم اخوتي، هذا اول فيديو لينا في لاشين ديال صيد الطيور. اي حاجه من المصيدات وديك الشيء. ما تنسوناش بواحد لايك، ابوني وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي حاجه، وشي كومونتير يكون زوين. ويلا تبعوا معنا الفيديو، غنوريكم الطريقه ديال كل شيء، كيفاش تصايبوا هاد المصيده، كيفاش ديروا العود، كيفاش ديروا الخيط، اي حاجه غنوريوها لكم. يلا خوتي دابا طريقة الصنع، هي طريقة ساهلة للصنع. خاصك غير شبكة ديال الدراهم بالفلوس، هي اللي خاصك الدراهم. انا بعدا طلعت ليا بزيرو ديالها. هاد 4 العواد خاصك ديرها مسامر، خدها 10 الا كانوا عندك في الدار راهم يحتاجوا. طرق هنا 3، هنا 3 كما كيفاش تشوفوا 3 هنا 3. خاصكم الشبكة دايرة ب2 دراهم. الا كان عندكم لي زاغراف راه غديروا لي زاغراف. باش شنو نعني بلي زاغراف، هما لي زاغراف هادو. هاد الحديدات هادو اللي عندهم واحد الكابوس يطلقهم. الا ما كانوش عندك راه غديرها مسامر ولا شقن باش غتبقى تدور عليهم شي خيط بحال هذاك، راه غيصايب لك كلشي مزيان. صافي شبكه. وضروريه خاصك الماكله اللي مكونه من الزرع، زريعه، ذره، داكشي مخلط. الزرع هذا الزرع كلشي باش اي حمامه جات ولا شي فرخ. راك شارين ما عندنا هنايا في المدينه، عندنا الطيور ديال البلديه ودايره سميتو هاي الذره. ودابا خوتي غادي نشوفوا عمليه التركيب. كاين اخوتي نسيت باش ندوي لكم على واحد الحاجه. العود يا اما بحال هذا، يا اما بحال ديال الشجره يكونوا كارمين بحال هكا. وما تجيبوش لينا دوك العواد اللي يكونوا بحال هما كبار غلاظ ودايرين مقنقمين حتى شي يخلعوا الفراخ ودايرين. اما هادو لا، تبانوا لهم واقفين. هذا بالنسبه ليا ضربت فيه هنايا داك بانسوس، ضربت 2. انا عاوتاني ضربت انا 2 باش نركب هنا الخيط الوسط. خوتي دابا عمل التركيب بحال هكا. ما خاصش الخيط انت غتركبو هكا والخيط دير بحال هكا. راه فاش الا بغيتي تجبد هاد اللحظه الخيط راه العود غيدور عاد غيطيح، ولكن هكا تيبان لك دايره الخيط. وخوت ما نسينا نهضروا لكم على واحد الحاجه، اللي الخيط خاصو يكون صحاح، تيريه وما يتقطعش. حنا تنتيريو فيه دابا وما تيتقطعش، يقدر يجرحك في ايدك. ولا ديروا السبيب، هذا راه خو السبيب، خوه قاصح صحيح وما يبانش لكم الفراخ ها هكا. صافي. والماكله خاصها ضروري تجي الوسط. وحذاري الا كنتو غتشريو الشبكه ما تكونش متقوبه من الوسط، ما تكونش متقوبه نهائيا. تقدر تشد شي حاجه ويهرب لك بها الحمام ولا الفراخ ولا سميتو. دابا تشوفوا العقده خاص العقده تكون صحيحه باش ماشي غير ديرها تقطع عليكم كما دابا تقطع عليكم. هانتا حيدتها دغيا عقده بحال غتعقد شي بحال الحول، بحال العقده ديال الحولي هكا بحال هكا. حنا نعاودو ليكم. ولا غدير سرنيفه غدير لها علاش نقولوا لها سرنيفه. تشد هاد الخيط تصزير، الا درتيها راه تتحل. باش دير نتاها هكا هي راه غيزير لك على الخيط مزيان بحال هكا، يزير لكم على الخيط.
كما شو اخوتي السرنيفه تبقى مزيره لينا على الخيط، تتزيدوا واحد العقده اللي هي بحال ماكا، تخشيو صباعكم الوسط بحال ماكا وتبقاو تدوروا فيه الخيط ديال الشايب، تبقاو تدوروا فيه شي 4 دورات ولا 6. هذه طريقه فعاله لصيد اي طيور. اخوتي الا كنتو في العروبيه راه غتشدو بها مخير، حيت العروبيه كاينه اي فرخ بغيتي، تقدر تشد شي فرخ كاع ما معروف عندنا هنا بحال سطيله. والضروري انا اللي ما دايرهاش الماء، تجيب لهم شي طاجين يكون غارق حطوا لهم في الجنب ديال الماء، حيت اخوتي دابا مع الصهد راه تيبغيو مسكنه الماء، حتى تشد الفرخ تيبان لك حال فمو باغا يشرب عيان. ودوك الفراخ اللي تتشدهم بحال ماكا، هاد الزياده تتقطع مع شي حاشيه، تبقى بحال ماكا تبقى عقده صحيحه. خوتي دابا نصايبوهم باش نتخبيهم. ديما الاكل ديال الطيور يكون الداخل يكون بزاف، البرا شويه شي كما تيوريكم الاخ ياسين بحال ماكا، الداخل يكون صافي. دابا نوريكم مكان ديال التخبئه. مكان ديال التخبئه هو هذا خوتي. دائما فاش الخيط يكون ما متيريش مزيان ما تبقاش ما تجي وتجر بحال هكا، حتى شتا الفرخ راه غيشوفك وغيهرب قبل ما تجر. خاصك ديما تبقى ديرها بحال تجر. المهم اخوتي بعد مرور 15 دقيقه حصلنا على واحد. ما قديناش نصوروا لكم فاش شديناه، حيت واحد ستريس. لا ماشي ستريس، ما خاصناش نبانوا ليه. دابا يلا نقدو نشدو دابا بلاتي. احنا الخوتي ملي غنشدو راه غنصوروا لكم، غنشدو بيدو غنصوروا لكم. خوتي ها هو الطير اللي صغير مسكين وظريف وما يقدر يدير والو. خوتي بعد مرور 5 دقائق كما قلنا لكم، راه بعد 15 دقيقة عفوا، انتم النتيجة راه فعالة 100%. شدينا هاد الفرخ، راه باش ننصحكم هادو راه ما تيعيشوش في القفوزة. الا كنتو باغيين تشدوهم ديروهم في القفوزة لا شدوهم مع متعة باش تطلقوهم. يلا جي تشوفوا الطلق صراحة كما نفعل بويسة نبوسوه، وكما تتشوفوا احنا دابا غنطلقو. شوف عملية الطلق ناجحة، وري ليهم راه وطلع فيك الصور. برافو. هاهو اخوتي حدا البارابولات. المهم راه ملي تشدو بعدا شي حمامه هكاك هذاك رباها عادي، ولكن بحال هكا تكون نفسيتهم باقي زعما مساكن باقيين ظريفين كلشي عادي، ما يستحقوش زعما يتشدوا. وبالنسبه لينا حنايا راه ما يمكنش نشدوه ونبقاو مخلينوه في قفز حشومه حتى شومه. فاش يتشدوا راه كاع ما غيطلقوا، فاش يتشدوا راه كاع ما خاصهم كاع ديرهم في القفز. ومثلا اي واحد زعما طلق مثلا الحمام بحال واحد السجنه، راه هي الا بانت ليكم اخوتي بلاتي راهي واحد السجنه كحله تما نوريها لكم. ها هي فين هي، ها هي باش انا نبين لكم. هاي شا تما فين ما يطلق خونا الا كان طالق شي حاجه مثلا حمام ولا شي لعبه، تجيو نتوما تشدوهم باي يجيو مساكن باغيين ياكلوا ولا يشربوا، ما كيعطيهمش الماكله مثلا بزاف، بغاو يعاودوا ياكلوا، راه كاين الزوان، كاين اي حاجه، القمح، اي حاجه. خوتي راه الطريقه فعاله ب100%. خاصك مكان تخبي يكون مخبي مزيان،
ما تبانش الفراغ، حيت اخوتي غير هو تيبان ليه حتى هو حساس، تيبقى يشوف هاد المصيده هادي واش ندخل واش ما ندخلش، صافي هو فاش يدخل تتجر عليه هو تيبقى ايضا. المهم اخوتي هذه كانت نهاية الفيديو. المهم ما تنسوش واحد لايك، ابوني، اشتراك في القناه، شي كومونتير يكون زوين تحفيز لي باش نكملوا فهاد ان شاء الله نكملوا فهاد لاشين هادي ديال صيد الطيور. ويلا بيكس اخوتي.